السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ. سنبدأ الدرس ديال الدرس رقم 6 في الجزء ديال الكهرباء، الجزء الثاني ديال الكهرباء. إذن عندنا لا لوسون نيميرو 6. دونك لوا دي نود، لوا داديتيفيتي دي طونسيون. إذن قانون العقد، قانون إضافية التوترات. إذن هاد القانونين فهما مهمين بالنسبة للسنوات المقبلة، لأن بما فيها الإعدادي والليسي ومن بعد اش الليسي. إذا خاصكم تنتبهوا مزيان باش تفهموا هاد القانونين. يلا، لوا دو لانتونسيتي دو كورون إلكتريك. إذا نهضروا في الفقرة الأولى على لانتونسيتي دو كورون إلكتريك. إذا أولا صغيرة، دونك لا بروميير بوتيت ان، دونك لوا دو لانتونسيتي دو لونيسيتي دو لانتونسيتي. إذا القانون ديال التيار، ديال شدة التيار الموحدة. إذا غادي نشوفوا إنارة كهربائية كتكون عندنا اش نفس شدة التيار. إذا غادي نشوفوا دابا ليكسبيريونس ديال دوكيمون 1 باج 96. دونك في سيغما، دونك اش عندنا في الدوكيمون 1؟ العنوان شنو فيه؟ انتونسيتي دو كورون إلكتريك دون ان سيركوي اون سيري. بعدا أول حاجة غادي ننتبه ليها هي اش لو سيركوي راه هي اش اون سيري. اش درنا هنا اش ان جينيراتور. قمنا بهاد التجربه هادي، ان جينيراتور، عندنا لا لومب الاولى وعندنا لا لومب الثانيه. هادشي اللي كان عندي في الاول. اذا من بعد اش بغينا نعرف انا شده التيار الكهربائي اللي دايزه في هاد لي لومب هادو بجوج. اذا اش درت؟ اذا قمت بقياس شده التيار الكهربائي اللي دايزه فاش لا لومب الاولى الى الان. اذا لقيت فيها شحال؟ 0.13 امبير. ثم زدت اش لومبيرمتر. اذا بغيت نشير هنا ان لومبيرمتر كيتركب على التوالي. لومبيرمتر توجور سو برونش اون سيري. اذا هنا قسنا شده التيار المره في لومب الثانيه، لقينا في شحال؟ لقينا فيها 0.13 امبير. اذا هنا درنا لا شيماتيزاسيون. عندنا هذا لو سيمبول ديال لو جينيراتور. اذا خاصكم تكونوا عاقلين على الشيماتيزاسيون ديال كل حاجه. الشيماتيزاسيون، لو سيمبول ديال الجينيراتور، عندنا لا لومب ال 1 قلنا كيفاش كنديروها. ثم اش عندنا هنايا؟ اش هاد لومبيرمتر هذا. اذا حطينا لومبيرمتر هنايا. عندنا لا لومب ال 2، ها هي ال 2. ثم اش لو كورون رمزنا ليه ب اي 2. ثم اللومبيرمتر الثاني هو هذا. اذا بالنسبه لو كورون الكتريك اللي خارج لينا من اش من لو جينيراتور رمزانيه باش ب اي 1 هو اي، عفوا اذا رمزناه ب اي. ثم اللي داز من اش من لا لومب ال 1 سميناه اي 1 ولا غيقيس لنا هذا لومبيرمتر هذا. واللي داز اش في لا لومب ال 2 سميناه اي 2 رمزنا ليه ب اي 2. اذا هنا لوبسيرفاسيون. Quelle est la valeur de l'intensité du courant électrique indiquée par chaque ampèremètre؟ إذا هنا بالنسبة للأمبيرمتر الأول هو هذا. إذا شنو هي لا فالور ديالو؟ غادي نلقاو 0.13 أمبير. صافي. بالنسبة ل إي 2، إذا بالنسبة ل إي 2 لقينا فيها لا ميم فالور 0.13 أمبير. إذا هذه هي الملاحظة. كنلاحظوا أن اش شدة التيار الكهربائي اش هي نفسها في اش جميع النقاط ديال هذه الدارة هذه. إذا إلا فتحت الدارة وقصت شدة التيار الكهربائي تلقى هنا 0.13 أمبير. لا كونكلوزيون: l'intensité du courant traversant les éléments d'un circuit électrique branché en série est quoi? Est la même dans tous les points du circuit. إذا غيكون نفسه في جميع اش نقاط ديال الدارة الكهربائية. إذا التيار الكهربائي في الدارة الكهربائية كيكون هو نفسه اللي كيمر في جميع اش العناصر ديال الدارة الكهربائية. إذا هنا قلنا l'intensité du courant traversant les éléments d'un circuit électrique branché en série est la même dans tous les points du circuit. إذا فيما فتحت الدار غنلقى اش وقست شدة التيار غنلقى 0.13 بالنسبة لهاد التجربة هادي. إذا هذا هو كيتسمى اش loi de l'unicité de l'intensité du courant. إذا القانون ديال الشدة الموحدة ولا شدة التيار الموحدة. لأن إمتى كتكون عندنا اش شدة التيار كهربائي موحدة؟ إذا كتكون في دارة اللي هي متوالية، في دارة مركبة على التوالي. دونك لانتونسيتي دو كورون
qui parcourt un circuit en série. خصكم تسطروا على en série هذه إذا مهمة. L'intensité du courant qui parcourt un circuit en série est la même dans tous les points du circuit. إذا المعنى ديالها أن شدة التيار الكهربائي اللي كتمر في دارة كهربائية متوالية هي نفسها في جميع نقاط ديال هذه الدارة هذه. إذا فيما فتحت الدارة وقست شدة التيار الكهربائي غادي نلقاها نفس القيمة. إذا ما غاديش تغير. حاجة أخرى l'intensité du courant ne dépend pas de l'ordre des dépôts. إذا شدة التيار الكهربائي في دارة متوالية ما كتعلقش باش إلا سبقت مثلا لا لومب على لو موتور ولا لا ريزيستانس ولا. إذا فين ما حسبت في جميع نقاط الدارة غادي نلقى نفس شدة التيار الكهربائي. إذا شدة التيار الكهربائي ما كتعلقش باش بالترتيب ديال هاد العناصر ديال الدارة. إذا كيف ما ركبتهم غادي كيف ما حطيتهم بالترتيب او لا بدون ترتيب غادي نلقى نفس شده التيار الكهربائي. اذا ما عندهاش علاقه بالترتيب. هنا غندوزو لثانيه صغيره لوا دي نود. واحد اللوا اللي هو مهم بزاف. اذا لوا دي نود قانون العقد. اذا غادي نشوفوا ليكسبيريونس ديال دو اكسبيريونس دو دوكيومون 100 دوكيومون الدوكيومون 100 اش عندنا في هذا الدوكيومون هذا. Donc document 2, l'intensité du courant électrique dans un circuit en dérivation. D'abord غادي نشوفوا بالنسبة le circuit en dérivation. غادي نشوفوا شدة التيار الكهربائي في le circuit en dérivation. إذا اش عندنا؟ درنا هاد l'expérience هادي. عندنا واحد الجينيراتور عندنا اش دو لومب مونتي كوا en dérivation. جوج ديال المصابيح مركبة على التوازي. إذا هنا خصني نقيس شدة التيار الكهربائي اللي دايزة في كل فرع. إذا هذا كيتسمى إذا اللي دايزة في لا لومب L1 غادي نسمى E1، اللي دايزة في لا لومب L2 غادي نسمى L2، وشدة التيار الكهربائي اللي جاية من الفرع الرئيسي اللي هو هذا غادي نسمى E. إذا درنا لا شيماتيزاسيون ديال هاد ليكسبيريونس هادي. إذا بالنسبة لو جينيراتور هذا هو لو سيمبول ديالو، عندنا خارج منه اش ان كورون اللي سميناه اش اي. اذا هذا الفرع هذا كيتسمى الفرع الرئيسي لا برونش برينسيبال. اذا نقصناه باش بلومبيرمتر. اذا ثم اش ملي غيجي التيار الكهربائي غيتفرق هنا على جوج اي 1 و اي 2. اذا هاد اي 1 و اي 2 اذا اي 1 مع اي 2 غادي يتفرق. اذا بالنسبه للامب ال 1 غادي نسمي لو كورون اللي دايز فيها اي 1، وبالنسبه للامب ال 2 غادي نسميها لو كورون اللي دايز فيها نسميه اي 2. اذا حتى لهنا مزيان. اذا درنا فقط غير لا شيماتيزاسيون. اذا هنا خصنا باش نعتمدوا على الملاحظه جو دون لانتونسيتي دو كورون الكتريك انديكي باغ شاك امبيرمتر. اذا غادي نعطيو اش اي 1. اذا هي اللي دايزه في الامبيرمتر هذا اللي كاين مع المصباح اش مصباح ال 1. اذا لا فالور هي اش 0.21 امبير. بالنسبه لانتونسيتي دو كورون اي 2 هي اش اي 2 سي لا ميم شوز 0.21 امبير. مي اي هي اللي دايزه في الفرع الرئيسي هذا باش لقينا شده التيار لقينا فيها اش لانتونسيتي دو كورون ايتيكال 0.42. هنا غنديرو اون كومباريزون. جو كالكيل لا سوم دي زانتونسيتي E1 et E2 dans les deux branches. Donc E1 plus E2 اش غيعطينا 0.21 plus 0.21 ampère est égal à 0.42 ampère. إذا اش كتلاحظوا بالنسبه لهاد لا فالور هادي هي اش هي لا فالور في لا برونش برينسيبال. اذا خصكم تنتبهوا مزيان ان هنا اش استنتجنا ان شدة التيار الكهربائي في البرونش برينسيبال كتساوي اش مجموع ديال اش لي زانتونسيتي في لي برونش ديريفي في هاد الفرعين هادو هاد الجوج هادو. اذا اي 1 بلس اي 2 غتساوي اش اي. اذا هادي جو كومبار اي 1 بلس اي 2 لا سوم اي 1 اي اي 2 avec l'intensité du courant qui circule dans le circuit principal. اذا كنسميه لو سيركوي برينسيبال هو ولا لا برونش برينسيبال هذا اللي كيكون اش ملاصق مع لو جينيراتور يسمى لا برونش برينسيبال هذا.
اذا لا كونكلوزيون لا كومباريزون قلنا اش اي 1 بلس اي 2 بالحساب راه لقيناها كتساوي اش اي. صافي. اذا هذا بالنسبه ليكسبيريونس الاولى. دابا الا زدنا اش اون اوتر لومب، درنا ثلاثه ديال لي لومب في هذه المره هذه. اذا جينيراتور عندنا 3 لومب، وغادي نحسبوا شده التيار الكهربائي اللي دايزه في كل اش في كل لومب، واللي دايزه حتى في اش اللي خارجه من اش من لو جينيراتور. صافي. لا شيماتيزاسيون ديال هذا لو سيركوي هذه راه هو هذا. عندنا اش لو جينيراتور خارج منه اش ان كورون اي، وهذا قسنا بلومبيرمتر. ثم ملي غيجي هنا غيتفرق على اش في هاد لو بوين هادي غيتفرق على جوج. عندنا اي 1 غيقسنا ديال شده التيار الكهربائي المره في لا لومب ال 1، ثم اش غيجي هنا غيتفرق على غيدوز عاوتاني لو كورون اي 2 في لا لومب ال 2. بالنسبه لا لومب 3 غيدوز فيها لو كورون اي 3. اذا درنا لي زومبيرمتر باش نقيسو شده التيار الكهربائي اللي مره في كل فرع. يلا l'observation. À partir du résultat noté dans cette expérience, je donne la relation reliant les intensités E1, E2, E3, I. Je vérifie إذا غادي من خلال هذه النتائج ديال التجربة غادي نعطي اش العلاقة ما بين E1 و E2 و E3 مع I. إذا هنا je vérifie par le calcul le résultat de la relation précédente. إذا إي شحال لقينا فيها 0.66. اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 غادي نلقاها اش 0.21 زائد 0.32 زائد 0.13 غادي نلقى 0.66. إذا شنو هي العلاقة اللي غادي نستنتج اللي موجودة ما بين اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 مع اي؟ هي هاد العلاقة هذه. إذا كتلاحظوا أن اش لا سوم كيساوي لنا اش اي، لا سوم دي زانتوسيتي كيساوي لنا اي. إذا نقدر نستنتج أن شدة التيار الكهربائي في الفرع الرئيسي كتساوي اش مجموع شدة التيارات اللي كاينه فاش الفروع الاخرى. صافي. اذا هذا قانون كيتسمى قانون العقد، خاصكم تنتبهوا ليه مزيان. هنا عندنا اش اي ايتيغال كوا اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3. اذا هذه هي العلاقه اللي توصلت ليها. اي 1 ايتيغال اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3. اذا شدة التيار الكهربائي اللي خارجه من لو جينيراتور كتساوي لنا اش مجموع التيارات اللي دايزه فاش لي زوطخ برونش اللي هما فهاد البرونش فهاد البرونش فهاد البرونش. لا كونكلوزيون. Dans un circuit électrique en dérivation, l'intensité du courant dans la branche principale est égale à la somme des intensités du courant dans les branches dérivées. Donc كما قلت لكم هنا شدة التيار الكهربائي في الفرع الرئيسي كتساوي لنا اش مجموع شدة التيارات الكهربائية اللي كاينه في الفروع الاخرى. صافي. اذا هنا اون باس او ريزومي. قلنا هذا كيتسمى لوا دو نود. اذا اش كيقول لوا دو نود؟ لا سوم دي زانتونسيتي دو كورون كي اريف ا ان نود est égal à la somme des intensités des courants qui en sortent. بمعنى قانون العقد مجموع شدة التيارات الكهربائية الداخلة إلى عقدة نود كتسمى عقدة يساوي مجموع شدة التيارات الخارجة منها. إذا غادي نعطيو أمثلة باش تفهموا هادشي. هنا عندنا اش هاد ليكزومبل هذا. إذا عندنا هذا هذه كتسمى عقدة أ مع بي كتسمى عقدة لأنها كيكون فيها تلاقي ديال أكثر من سلكين. إذا كتسمى عقدة. يلا لاحظوا معايا هذا القانون هذاك في هذه العقدة أ اش غادي نلقى؟ إذا غادي نشوفوا شدة التيار اللي داخله ليها شحال اشنا هي؟ اي. غادي نحطها هي اي. كاينه شي وحده اخرى جايه داخله ما كايناش. اذا غندير فقط غير اي تساوي اشنا هي؟ اش كتساوي لنا؟ مجموع شدة التيارات الخارجة منها. إذا في النقطة أ غادي ندير اش؟ شدة التيارات اللي داخلة غادي تساوي لنا اش مجموع ديال شدة التيارات اللي خارجة. إذا عندنا هنا اي، حنا درنا اي هنايا، اش غتساوي لنا اش مجموع التيارات الخارجة منها. إذا اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 هاهي. ثم في العقدة بي غادي نشوفوا مجموع التيارات اللي داخلة اشنا هي؟ اي 1 و اي 2 و اي 3 في العقدة بي. اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 ايتيغال كتساوي اش؟ داكشي اللي خارج. شنو هو اللي خارج؟ هو اي.
إذا هذا هو القانون ديال قانون العقد، راه سهل. فقط غادي نشوف اش السهم ديال لو كورون والرمز ديالو باش نعطي العلاقه بشكل اللي هو صحيح. ولكن عندنا اش مثال اخر، ديدوير لا فالور دو لا دو كورون اي 4. عندنا في واحد العقده سميناها العقده سي، عطينا اش اي 1 القيمه ديالها، اي 2 القيمه ديالها، اي 3 القيمه ديالها، و اي 4 ما كايناش القيمه ديالها. اذا هذا القانون العقد غادي يمكنني من اش حساب ديال اش لو لانتوسيتي دو كورون اي 4. اذا اش غندير سولون لا لوا دي نود اون بوين سي، حسب قانون العقد في النقطه ولا في النود في العقده سي. اش عندنا دا غادي نشوفوا اش شده التيارات اللي داخله. اذا داخله لينا اش، شوفوا السهم اي 1 وداخله اش اي 3. اذا غنحطها هي الاولى اي 1 بلس يو اي 3 تساوي اي تيغال شكون اللي خارج؟ خارجه اي 2 مع اي 4. غادي نحطها اي 2 بلس اي 4. هذا هو قانون العقد. من بعد اذا خاصني اش نخرج نعزل اش اي 4 بوحدها باش نخرج القيمه ديالها، لان الاخرين راه معروفين. اذا اي 4 اش غتساوي لنا؟ اي 4 غنخليها هنا وندي اش اي 2 للطرف الثاني ونغير لها الاشاره. غادي ندير اش اي 1 بلس اي 2 موان، لا هنا كاين واحد الخطا، هنا اي 2. اذا هنا غادي نصحح فوالا. اذا راني صححتها. اذا نرجع، اذا قلنا قانون العقد بالنسبه ل اي 4 تساوي اش اي 1 بلس اي 3 موان اي 2. اذا الا درنا التطبيق العددي اي 4 ايتيغال كوا 1 امبير بلس 0.8 امبير موان 0.5 امبير، غادي نلقاو شحال؟ نلقاو 1.3 امبير او لا شحال. اذا غادي تعاودوا تحسبوا هذه، نشوفوا القيمه ديالها واش هي هذيك. الان غادي ندوزو. هذا بالنسبه لقانون العقد حنا مكننا من اش، من حاجه ان بعض المرات كيكون عندنا واحد شده التيار الكهربائي ما كتكونش معروفه، وندير قانون العقد ونقدر نحسبها كما درنا في هذه العقده سي، في لو نود سي. دابا كاين ابليكاسيون اخرى عندنا فيها اش عندكم في الدوكيومون. جو دون لا ريلاسيون كي اكزيست اش اونتر لي زانتونسيتي اي 1 اي 2 اي 3 دون شاك كا. اذا في الحاله الاولى غادي نشوفوا هذه العقده هذه شنو هي شده التيار اللي داخله ليها، شكون اللي خارج منها. اللي نديروا المجموع ديال داكشي اللي داخل يساوي مجموع داكشي اللي خارج. شكون اللي داخل هنا؟ داخله اش اي 3. شكون اللي خارج؟ اي 1 بلس اي 2. غادي نحط العلاقه. اذا شكون اللي داخل؟ اي 3. شكون اللي خارج؟ جوج اللي هما اي 1 بلس اي 2. بالنسبه لبي غادي نشوف العقده، ها هي العقده هي هذه. شكون اللي داخل ليها؟ داخله ليها اي 2 مع اي 1. اذا غندير اي 1 بلس اي 2 ايتيغال داكشي اللي خارج ليا اي 3. اي 1 بلس اي 2 ايتيغال اي 3. بالنسبه للسي شكون اللي داخل ليها؟ داخله ليها اي 1. شكون اللي خارج؟ اي 2 بلس اي 3. اذا غندير اي 1 ايتيغال اي 2 بلس. اذا هذا قانون العقد خاصكم تضبطوه بشكل اللي هو احترافي. إذا كاين عندنا واحد لا رومارك دون ان سيركوي اون ديريفاسيون بلي اون اجوت دو برانش dérivées, plus l'intensité du courant qui traverse la branche principale augmente. كل ما في دارة كهربائية مركبة على التوازي، كل ما كنزيدو الفروع الفروع المتفرقة، كل ما كتكون عندنا شدة التيار الكهربائي اللي دايزة في الفرع الرئيسي كتكون أكبر. كل ما كيكون عندنا دي ديبول برونشي، كل ما كنزيد دي بول برونشي اون ديريفاسيون، كل ما كتكون عندنا لانتوسيتي دي كورون في لا برونش برينسيبال كتكون اوغمونت، كل ما كتكون كبيره. هنا بالنسبه اذا كما قلت لكم هنا، اذا كل ما كنزيدوا شده التيار الكهربائي، كل ما كنزيدوا دي بول
اون ديريفاسيون اش كيوقع لانتونسيتي دو كورون اللي خارجه من لانتونسيتي اللي خارجه من لو جينيراتور كتخرج اش بشكل اللي هو اكبر، كتزاد الشده ديال الكهربائي واللي تقدر تسبب اش في حريق. اذا هنا سي لو كورون dans la branche principale est trop important, cela entraîne le surchauffement du fil de connexion, risque d'incendie. هنا كل ما كيكون عندنا شده التيار الكهربائي في الفرع الرئيسي كتكون كبيره بزاف، هذا كيسبب في ارتفاع درجه الحراره ديال الاسلاك ديال التوصيل، وبالتالي تقدر تسبب لنا في شي حريق لا قدر الله.